أعظم معارك في التاريخ خاضها المسلمون رغم قلة عددهم. من أعظم الانتصارات التاريخية التي تمثل إعجازا في تاريخ الحروب هي انتصار جيوش قليلة العدد والعتاد على ما سواها بشكل مستمر، ولكن هذه الانتصارات كانت لها شروط خاصة. أولها التعلق بالله واليقين بأن النصر من عند الله سبحانه وتعالى، والهدف أن تكون هذه المعركة في سبيل الله مع الأخذ بالأسباب المؤدية إلى النصر. معركة حطين تعتبر معركة حطين والتي قادها القائد صلاح الدين الأيوبي هي الفاصلة بين الصليبيين والمسلمين. وقعت معركة حطين في يوم السبت 25 ربيع الثاني 583 هجرية الموافق 4 يوليو 1187 بالقرب من قرية المجاودة بين الناصرة والطبرية. وكان النصر حينئذ حليفا للمسلمين، ووضع فيها الصليبيين أنفسهم في وضع غير مريح استراتيجيا داخل الطوق من قوات صلاح الدين، أسفرت عن سقوط معركة القدس وتحرير معظم الأراضي التي احتلها الصليبيون. كان تعداد جيش المسلمين في هذه المعركة 25 ألف مقاتل، بينما كان تعداد جيش الصليبيين 63 ألف مقاتل. غزوة بدر أول معارك المسلمين. تعد غزوة بدر أول معركة في الإسلام، وسميت بهذا الاسم نسبة إلى منطقة بدر التي وقعت فيها المعركة، حيث وقعت غزوة بدر في 17 من رمضان في العام الثاني من الهجرة الموافق 13 مارس 624 ميلادية بين المسلمين بقيادة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبيلة قريش ومن حالفها من العرب بقيادة عمرو بن هشام المخزومي. وكان تعداد جيش المسلمين في هذه المعركة 313 مقاتل، بينما يبلغ تعداد جيش المشركين 1000 مقاتل. معركة ملاذ كرد. وقعت معركة ملاذ كرد في عام 463 الموافق 1071 ميلادية، وهي من أهم المعارك في التاريخ الإسلامي بصفة عامة وفي التاريخ السلاجقة بصفة خاصة، وهي من معارك المسلمين والروم. وقد كان تعداد جيش المسلمين في هذه المعركة 40 ألفا، بينما بلغ تعداد جيش الروم 200 ألف مقاتل. معركة نهاوند. جرت معركة نهاوند في زمن الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه في سنة 21 للهجرة الموافق 642 ميلادية بين جيش المسلمين بقيادة سعد بن أبي وقاص والنعمان بن مقرن وبين الفرس. وقد انتصر فيها المسلمون انتصارا كبيرا، بلغ تعداد جيش المسلمين في هذه المعركة 30 ألف مقاتل، بينما كان تعداد جيش الفرس 150 ألف مقاتل. معركة اليرموك. قاد جيش المسلمين في معركة اليرموك الصحابي الجليل خالد بن الوليد، والذي لقبه رسول الله صلى الله عليه وسلم بسيف الله المسلول، حيث وقعت هذه المعركة بين المسلمين وبين جيش الإمبراطورية البيزنطية في سنة 13 هجرية الموافق 634 ميلادية، وهي من أشهر المعارك المسلمين ومن أهم المعارك في تاريخ العالم، لأنها كانت بداية انتصار المسلمين خارج الجزيرة العربية. وقد استمرت بعدها الفتوحات حتى وصل المسلمون بعد قرن منها إلى مشارف باريس. كان تعداد جيش المسلمين آنذاك 36 ألف مقاتل، بينما كان تعداد الجيش البيزنطي 240 ألف مقاتل. معركة القادسية. وقعت معركة القادسية في 13 من شعبان 15 هجريا الموافق 19 نوفمبر 636 ميلاديا بين المسلمين بقيادة سعد بن أبي وقاص والفرس بقيادة رستم فرخزاد في القادسية. وقد انتهت هذه المعركة بانتصار المسلمين ومقتل رستم بعد أن تخلص المسلمين من الفيلة التي كان الفرس يستخدمونها في القتال. كان تعداد جيش المسلمين 30 ألف مقاتل، بينما كان تعداد جيش الفرس 200 ألف مقاتل.
معركة وادي لكة. معركة وادي لكة أو معركة شذونة أو معركة سهل البرباط هي معركة وقعت في 28 من رمضان عام 92 هجريا الموافق 19 يوليو 711 ميلادية بين قوات الدولة الأموية بقيادة طارق بن زياد وجيش القوط الغربيين بقيادة الملك رودريك الذي يعرف في المصادر الإسلامية باسم رذريق. انتصر الأمويين في تلك المعركة انتصارا ساحقا أدى لسقوط الدولة القوط الغربيين وبالتالي سقوط معظم أراضي شبه الجزيرة الأيبيرية تحت سيطرة الأمويين. كان تعداد جيش المسلمين في هذه المعركة 12,000 مقاتل بينما كان تعداد جيش القوط 100,000 مقاتل. معركة الدونونية. معركة الدونونية وقعت في سبتمبر 1276 ميلادية بين جيش دولة المارينيون المتحدة مع جيش الفقيه ابن الأحمر والتي انتصرت على قوات الملك القشتالي ألفونسو العاشر، وكانت من أهم معارك المسلمين حيث كان لها تأثير كبير في تاريخ الأندلس الإسلامي إذ أنها أوقفت زحف النصارى في الأرض الإسلامية وقد أخرت سقوط مملكة غرناط لمدة تزيد عن قرنين. كان تعداد المسلمين في هذه المعركة 5,000 من المارينيين و5,000 مقاتل من الغرناطينيين بينما كان تعداد جيش النصارى 90,000 مقاتل. معركة بلاط الشهداء أو معركة تور وهي معركة دارت في رمضان 114 هجرية الموافق أكتوبر 732 ميلاديا في مكان يقع بين مدينتي بواتيه وتور الفرنسيتين، وكانت بين قوات المسلمين تحت لواء الدولة الأموية بقيادة والي الأندلس عبد الرحمن الغافقي وقوات الفرنجة والبرغانديين بقيادة شارل مارتل من جهة أخرى، وانتهت بانتصار قوات الفرنجة وانسحاب جيش المسلمين بعد مقتل قائده عبد الرحمن الغافقي. غزوة مؤتة وهي من أعظم معارك المسلمين. غزوة مؤتة أو ما تسمى بسرية مؤتة وهي من أعظم المعارك في التاريخ الإسلامي. وقعت غزوة مؤتة بين جيش المسلمين من جهة والروم الغساسنة من جهة أخرى في جماد الأول من العام 8 للهجرة أغسطس 629 ميلادية في بلدة مؤتة في محافظة الكرك في الأردن بعد قيام شرحبيل بن عمرو الغساني بقتل حارث بن عمير الأزدي الذي أرسله النبي محمد صلى الله عليه وسلم برسالة إلى ملك مصر يدعوه فيها للإسلام. تعتبر غزوة مؤتة أول غزوة يخوضها المسلمون خارج حدود الجزيرة العربية. صمد فيها 3,000 مقاتل مسلم أمام 200,000 من الروم والقبائل العربية الحليفة لهم لمدة 6 أيام كاملة. انتهت المعركة في اليوم السابع بعد قيام قائد الجيش خالد بن الوليد بانسحاب تكتيكي ناجح وبأقل الخسائر. وقد استشهد في هذه المعركة القادة المسلمون الثلاثة الذي اختارهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم لقيادة المعركة، وهم زيد بن حارثة وجعفر بن أبي طالب وعبد الله بن رواحة